السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هتكلم عن موضوع جات لي بيه حالة. أم بتقول لي إن ابنها بيعمل براز لونه أحمر، فبعتت لي الحفاضة أعزكم الله، وكان فيها البراز المدمم. البراز المدمم من المشاكل اللي لو ما بتحصل الأهل بيصابوا بهلع وفزع شديد، فيهمني إن أنا النهاردة أتكلم عنها علشان خاطر نحاول نفهم إيه الأسباب ونعرف نتعامل إزاي مع كل سبب، وما نضيعش فرصة على ابننا في فرصة علاج ممكن تكون مفيدة ليه أو بتنقذ حياته. في أسباب مختلفة ممكن تعمل لنا البراز المدمم. أول أسباب هنبدأ من الأطفال حديثي الولادة. أول الأسباب إن تكون بنت طبيعية جدا مولودة وبتمرر لون شوية أحمر أو شوية إفرازات مدممة لونها أحمر في الحفاض نتيجة انسحابات هرمونية طبيعية جدا، هتاخد 3 أو 4 أيام وتزول، لكن هتختلط بالحفاض والبراز فهتدينا لون مميز. ما نقلقش، ده 3 4 أيام وهتزول. تاني حاجة ممكن تكون تعمل لنا نفس المشكلة التسلخات الشديدة. تسلخات شديدة في طفل لسه مولود لأي سبب، أي سبب إن كان، التسلخات الشديدة في الجلد هتتسبب في إن نقط دم بسيطة ممكن تنزل في الحفاض والبراز فتدينا له نفس الكلام، براز مدمم. طيب ودي مشكلتها ايه؟ مشكلتها ان انا اعالج الحفاض، يعني بمجرد ما الشكوى موجوده لو لقيت تسلخات لازم اشك في التسلخات واعالجها. زالت المشكله بزوال التسلخات يبقى كانت هي المشكله. ثالث سبب وهو اخطرهم ان يكون الطفل عنده نقص فيتامين ك. نقص فيتامين ك بيجي باعراض نزفيه، يعني نزيف في اي مكان في الجسم، مش بالضروره فتحه الشرج، لكن وارد من ضمن الاعراض انه يظهر عند بعض الاطفال في صوره نزيف نازل دم في البراز، يظهر براز مدمم. بس غالبا ممكن يكون فيه براز في دم في اماكن تانية. الدم اللي في الاماكن التانية زي الترجيع ممكن ينزل لونه بني او ينزل في اي اماكن تانية في جسمه. الخطر طبعا وارد يحصل في اماكن خطيرة كمان زي المخ لا قدر الله، فاحنا لازم نبقى حريصين، ولو حصل حاجة زي كده ما نتعاملش معاها انها طبيعية، فورا نبلغ الدكتور اللي احنا متابعين معاه علشان خاطر يقدم لنا الخدمة المطلوبة في الوقت المناسب. العلاج بسيط، بياخد فيتامين كاف، لو هو طبعا نزف كميات كبيرة بيبقى وضع مختلف، ممكن ينقل دم وينقل حاجات تانية. طيب ده بالنسبة للثلاث أسباب دول. بعد شوية مع الرضاعة يمكن تظهر عندنا حساسية الألبان. حساسية الألبان سبب شائع جدا للبراز المدمم. بتيجي في صورة ايه؟ بتيجي في صورة براز فيه نقط دم، مش كميات كبيرة دم، نقط دم. فنبقى عارفين ان حساسية الدم، حساسية الألبان بتجيلنا بنقط في البراز مش كميات كبيرة، وساعتها نتوجه لأقرب استشاري جهاز هضمي أطفال عشان خاطر يحط لنا خطة علاج سليمة، ما نلفش كتير ونتعب نفسنا ونتعب ابننا معانا. كل حد له تخصصه، الطبيب العام شك وجه لصاحب التخصص الأصلي. ده بالنسبة لحساسية الألبان. بعد كده عندنا الإمساك. الإمساك سبب شائع جدا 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 للبراز المدمم، بس بيتميز بحاجتين. أول حاجة إن الطفل عنده إمساك، فالبراز مش هيكون سايل زي الباقيين. كمان البراز الدم اللي فيه بيبقى مميز، بيبقى نازل من جنب واحد زي الشريط من مكان ما حصل الشرخ الشرجي الناتج عن الإمساك. فالشرخ الشرجي الناتج عن الإمساك يجي ببراز مدمم، وده سبب شائع. وبرضه لو أنا تجنبت الإمساك هتجنب المشكلة. بعد كده عندنا سبب هو ده عامل الحلقة عشانه، وهو السدة المعوية. السدة المعوية ودي هنا اسمها عندنا سدة معوية تلسكوبية، يعني الأمعاء بتدخل في بعضها زي التلسكوب أو زي قلبة الشراب، اسمه انترسبشن. ودي خطيرة وممكن لا قدر الله تهدد حياة الطفل. غالبا الطفل بيجي ببراز، مش براز كمان، بيمرر من فتحة الشرج ريد كارنت جيلي، يعني جيلي أحمر. البراز بيتحول للون الجيلي الأحمر، هو غالبا ما فيهوش براز تقريبا، عبارة عن كتل من الجيلي الأحمر هي اللي بتنزل. كمان ممكن يبقى معاه ترجيع، يبقى معاه ألم طبعا، يبقى بيبكي من غير سبب ويسكت، يبكي ويسكت والأهل مش واخدين بالهم. قلنا ترجيع، ممكن انتفاخات. هي دي الأعراض، ناخد بالنا، خطير جدا. لو اتلحق في الأول ممكن يتعمل حقنة شرجية. لو فاتت علينا فرصة الحقنة الشرجية الهيدروستاتيك ممكن قد يدخل أوضة العمليات عشان خاطر يعمل عملية، لأن دي سدة
حالة طوارئ مكانها مستشفى أشك فيها ولاقيها ابن البراز بالوصف اللي أنا بقوله، على طول أتوجه بيه على المستشفى. طيب بعد السبب الخطير ده اللي احنا اطمنا عليه واستعرفنا نتعامل معاه ازاي، في أسباب تانية زي الديزنتريا اللي هو عدوى الجهاز الهضمي بسبب بكتيري أو أميبي. السبب البكتيري عندنا الشيجيلا او السالمونيلا، والشيجيلا او السالمونيلا غالبا الطفل هيبقى درجه حرارته عاليه وهيبقى توكسيك، يعني معناها حالته صعبه شويه وهمدان وجسمه مكسر، ومعاه الاعراض التانية اللي هي خاصه بالجهاز الهضمي وبيمرر براز، اسهال، معاها ممخطه ومعرق بدم. الاميبا غالبا حالته العامه بتبقى افضل، بس بيكون البراز برضو ممخط ومعاه دم، معرق بدم، بنسميه معرق دم. ده بالنسبه للديزنتريا. العلاج في الاثنين علاج للسبب، هنا هنعالج الشيجيلا دي بكتيريا فعلاجها مضاد حيوي، ودي اميبا ده طفيل علاجه الفلاجيل، فهناخد العلاج بتاعنا والحمد لله بيستجيبوا للعلاج وبيتزول المشكله وتنتهي مشكله البراز المدمع. في اسباب تانية، ايوه في اسباب تانية. ممكن الطفل يجرح نفسه وهو بيهرش فتحه الشرج لاي سبب، واشهر سبب الديدان زي الديدان الدبوسيه. تنزل بالليل الطفل يبقى بيهرش فتحة الشرج، فممكن يهرش يجرح نفسه، ينزل دم في البراز، يبان البراز كأنه مدمم، وده مهم جدا يبقى تحليل عشان نكشف وجودها. ده مهم جدا عشان ياخد جرعة الديدان بتاعته. هي أسباب تانية، أيوة مش أسباب طبية، أسباب جراحية. يعني إيه أسباب جراحية؟ يعني الطفل يكون عنده مشكلة في جهازه الهضمي في منطقة القولون أو الأمعاء، تكون هي دي السبب اللي بتخليه ينزف وبينزل مع البراز. بس غالبا لو هي مشكلة جراحية ما بيبقاش نزيف نقط، بيبقى كميات كبيرة. والكميات الكبيرة دي طبعا قبل ما تبقى كبيرة في الأول مع بداية المشكلة بتبدأ تدخله في أنيميا وتخلي لونه شاحب وحالته العامة مش كويسة ومش بيزيد في الوزن. فمن ضمن الحاجات اللي ممكن نربطها بالتشخيص هي الحالة العامة مع الشكوى اللي موجودة اللي هي البراز المدمم، وده بيحتاج مناظير عشان نشخص، وممكن يحتاج عمليات سواء بالمنظار او من غير المنظار. بس دي مشكلة جراحية نوجهه في طريق دكاترة الجراحة عشان يتعاملوا معاه ويديله مشكلة. الرسالة اللي عايزين نطلع منها من الحلقة ان الدم في البراز مش هزار. لون احمر في البراز لازم فورا ألجأ للخدمة الطبية، سواء الدكتور اللي متابع معاه او المستشفى، عشان اللي بعد كده اللي ممكن تكون ببساطة سدة معوية تلسكوبية، وتكون علاجها بسيط، حقنة شرجية هيدروستاتيك في بدايات المشكلة تحلها، أو أتأخر فأفقد الفرصة فيدخل في مضاعفات ويحتاج عملية، أو تكون السبب النزيفي الجراحي اللي احنا المشاكل الجراحية الأخرى اللي احنا عددناها في الجزء السابق. كده نكون وصلنا الرسالة اللي احنا عايزين نقولها. ألف سلام على أولادكم جميعا، ربنا يبعد عنكم الجميع كل شر. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.